حزينة. لا، لازم تضحكون. واحد من الشباب بلوس انجلس يريد يقدمني او يريد يحكي، واستحى انا قاعدة على اعتبار انا اعرف العربي. بعدين اجى سالني، قال لي: ترى انا يمكن غلطت غلطه واحده. قلت له: غلطه؟ انت؟ لا والله ما غلطت غلطه، ما غلطت. قال لي: انا غلطت بكلمه واحده، يعني استحيت منك غلطت. قلت له: ما غلطت بكلمه واحدة وقالتها صح. بعدين طارت عليه، هو حلو لطيف. قلت له: يا حلو يا موصى. يعني شلون موصى؟ لا، يا حلو يا موصى بالفاعل تكسره وترفع المجرور والمنصوب، ما تقبل غلط. اغلط بكيفك تدلل، عودت سمعي على لحنك فقط. يروح لك فدوى القواعد والنحو. يا حلو يا حلو يا موصى بالفاعل تكسره وترفع المجرور والمنصوب، ما تقبل غلط. اغلط كيفك تدلل، عدلت اذني على لحنك فقط. يروح لك فدوى القواعد والنحو وما قالت الاعراب بسنين القحط. انت نفس البر اشم الحندقوق ما اعرف قانون لو مد بنمط. قبل ما اعرفك عميت عيوني بالتصليح، قبل ما اعرفك عميت عيوني بالتصحيح. همزة بشدة لو متزحلقة شوية النقط. اكتب الطلاب غلطة صفر لو ممتاز، ما عندي وسط. ولو عرفتك من وقت كان ما حد بدرسي ولو دشة فقط.